اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لو أول مرة تشوف قناتي ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب عشان كل حاجة توصل لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير أو مساء الخير على حسب الفيديو ما يوصل لكم بإذن الله. النهاردة اليوم بتاعنا غريب، لا طبخ ولا ترويج ولا أي حاجة، بما إن الصيف خلاص داخل علينا. كل سنة وانتم طيبين. بالأخص الفيديو ده لكل بنوتة مقبلة على الجواز ولكل ست بيت متزوجة ومعها أولادها. مش معنى إن انتي يا ستي اتجوزتي ومعاكي أولاد لا هتأمني نفسك، ما تهتميش بنفسك. لا طبعا لازم تهتمي بنفسك علشان خاطر نفسك، يعني مش عشان خاطر أي حد، في الأول وفي الآخر عشان خاطر الشيخوخة ما تبانش عليكي. يعني كل ما بتكبري في السن وانت بتهملي نفسك كل ما الشيخوخة بتبان عليكي اكتر، وضغوطات الحياه اللي انت على طول شايلها فوق دماغك بتبان عليكي. فانا جبت لك طريقه جميله جدا وابقى هتعمليها وتدعي لي ان شاء الله. انا بعملها وكمل الفيديو للاخر وباذن الله هيعجبكم. لو اول مره تشوفوا القناه لايك وشير وسبسكرايب علشان كل حاجه وكل اشعار اول باول يوصلكم باذن الله. انا معايا ماء ورد، تروحي عند العطار او اي محل ادوات تجميليه تقولوا لي عايزه ماء ورد. بصوا معرفش دي والله انا جبتهم بس الراجل ما كتبليش على الاسعار عشان انا جبت حاجات كتيره من عنده، يعني جبت مكياجات وجبت عطور وكده فما كتبليش بصراحه. يعني المره دي كل مره بيكتب بس المره دي ما كتبليش. بصوا جميل جدا ده بصراحه تحفه. وعندك جنسون للأطفال، الجنسون ده في كل بيت طبعا جميل جدا، ده مش للأطفال وبس، ده بيدي نعومة للبشرة جميلة جدا. وماء الورد ده برضو تحفة والله، لما تيجي كده بالليل وبقطنة آخر قبل كده ما تنام. اسمه ماء ورد غوتيه، يعني احنا معنا ماء ورد غوتيه مش ماء ورد اللي هو بيحط في الحلويات، لان ده حاجة وده حاجة. وعندنا جنسون للأطفال وعندنا مسك الطهارة. مسك الطهارة ده جميل جدا. والله مسك الطهارة ده تحفة لوحده، يعني ريحته جميلة جدا. ومعانا كريم طبي جميل جدا برضو، ده ينفع للبشرة وينفع للشعر. ده نوع سعودي. بصوا يا جماعة ده نوع سعودي جميل جدا، انا بجيبه باستمرار. ممكن تدهني بيه بشرتك وممكن تدهني بيه شعرك وممكن تدهني بيه ايديكي ورجليكي في الشتاء. يعني ده جميل جدا، ده سعره 37 جنيه، ده اللي عارفاه. بصوا ده بيخلص والله بجيب غيره على طول لانه جميل. بصوا اهو العلبة التانية وهو مكتوب عليها برضو 37 جنيه. يعني تخلص علبة اجيب علبة. يعني النوع ده جميل جدا، نوع سعودي. يعني احنا معانا زي ما قلنا ايه، معانا كريم ومعانا مسك الطهارة ومعانا ماء ورد ومعانا جنسون. شوفوا الفيديو انا هعمل ايه وباذن الله الطريقه هتعجبكم وهقول لكم ايه الفوائد دي كلها بتاعت ايه. يعني كملوا معايا الفيديو للاخر انا هقول لكم ايه هنعمل بيه ده كله. هنجيب طبق ومعلقه علشان هعمل عليه بخار. الطبق ده يا جماعه انا جايباه كده عشان هحطه على البخار. وهجيب معلقه بالظبط، بصوا معلقه بالظبط. كملوا الفيديو للاخر وباذن الله هيعجبكم وكل سنه وانتم طيبين. اهي يا جماعه معلقه بالظبط. دي هحطها على بخار ماء دافي. بعد ما تبرد كده هقول لكم نعمل ايه. زي ما قلت لكم كملوا معايا الفيديو للاخر وباذن الله هيعجبكم. وهالمصفايه وهالبخار يسيحوا، بعد كده هقول لكم نعمل ايه. اهو زي ما انتم شايفين يا جماعه هي ابتدت تسيح خلاص. اهو بصوا ازاي، طريقه جميله وموفره معاكي. كمل الفيديو للاخر وباذن الله هيعجبكم وهتعملوها وهتدعوا لي زي ما بتعملوا الحلويات والاكلات بتاعتي وبتقولوا لي روعه وبتدعوا لي برضه. الحاجه دي حلوه، يعني انا جايبه لك حاجات عشان تهتمي كده ببشرتك وتهتمي بنفسك وما تهمليش نفسك. انا عامه ما بحبش الست لما تتجوز خلاص تسيب نفسها كده، لا خلي بالك من نفسك زي ما بتخلي بالك من بيتك ومن اولادك ومن نظافه بيتك ومن نظافه اولادك. برضه خلي بالك يا ست الكل من نفسك عشان تفضلي كده على طول متألقه. بصوا خلاص ابتدى اهو.
كده احنا اهو كده خلصناه. تفضلي كده تقلبي فيه علشان خاطر يبرد معاكي، انا مش عايزاه سخن. خلاص هو ايه برد كده. هنجيب معانا معلقتين زيت جونسون، حطينا معلقه. معلقتين زيت جونسون يا جماعه، هو علشان خاطر الشتاء بيجمد تاني، بس عادي انا عايزاه كده جاي. هنحط معانا برضو كد معلقتين ماء ورد، ريحته جميلة جدا يا جماعة ده والله. ده على فكرة ينفع معطر للجسم، بعد ما تاخدي الشاور الجميل بتاعك ينفع معطر للجسم، ده جميل جدا ريحته روعة. تفضلي بقى تقلبي فيهم كده. يا جماعة انا كده جبت لكم طريقة المخمرية، طريقة جميلة جدا. بصوا انا بشتريها العلبة دي ب25 جنيه. طب ما انا المكونات دي هجيبها وعندي في البيت وبستفيد بيها وبستعملها، فانا بدل ما اروح اجيبها ب25 جنيه والصيف جاي علينا، ما انا اعمل الطريقة دي وهتفضل معي اطول وقت ممكن. يعني المكونات دي انا اخدت منها ولسه قاعده اهو، قاعده كلها بخيرها. يعني انا هعمل بيها تاني، انا مش هحتاج غير اني اجيب مسك الطهاره بس، لانها زي ما انتم عارفين اهي صغيره. يعني انا بس هجيب مسك الطهاره، كل حاجه عندي في البيت. والله ب25 جنيه. بصوا 25 جنيه ومش مليانه، يعني ادوب فيها كد معلقتين والله العظيم. بصوا هنجيب مسك الطهاره. مسك الطهاره ده جميل جدا يا جماعه، كل اللي عنده عارف قيمته، ده تحفه. بصوا ازاي ده تقيل ومركز اهو، شايفينه ازاي تقيل. فين ازاي الخلطه جميله جدا ومتماسكه معايا ازاي، ولما هتقعد كل هالمكونات دي عشان خاطر الشتاء هيمسك برضو مع بعضه. بصوا ازاي مخمريه، دول مش مخمريه يا جماعه والله، ريحتها جميله جدا. انا لسه برضو هحط دي اكملها كلها، انا عايزاها كلها الجزازه. اللي عنده اي نوع بصراحه حلو المسك الطهاره، اي نوع يؤدي الغرض. بس لغايه الميه دي ما خلاص. احنا كده خلاص خلصناهم. هنجيبهم ونحطهم في علبة زي ما قلت لكم. العلبة دي والله ب25 جنيه، معلقة جبتها معلقة بالظبط. انا عملت خلاص. اهو والله انا جبتها كده بالظبط ب25 جنيه. هتكفليها وتحطيها في التلاجة. المقادير بتاعتنا كلها قاعدة معانا، يعني بعد ما الوقت ما تخلص ممكن تعملي تاني، ما هتحتاجيش غير دي.
دي انا حطيتها على البخار يا جماعه علشان خاطر التاجيله، علشان خاطر الشتا، زي ما انتم شايفين ازاي حطيتها على البخار ليه لما طلعت. يعني كانت المصفايه على الميه زي ما انتم شايفين، حطيتها كده فكله بعد كده نزل معايا. يعني دي بس اللي هنشتريها من بره. كل هالمكونات قاعده معايا اهي، كله قاعد معايا. ده في كل بيت، ده جميل جدا. ممكن بعد ما تاخدي الشاور بتاعك تعملي بيه جسمك، وده جميل جدا برضو للوش. وقبل ما تنامي بحته قطنه كده وتدعكي بيه وشك. المخمريه بتاعتنا بعد ما تاخدي الشاور بتاعك الجميل تدعكي بيه جسمك كله، بيفضل ريحه جسمك جميله جدا، احلى من العطر. العطر ما بحبهوش بصراحه في الصيف، ده جميل جدا احلى من اي عطر. اعمل الوصفه دي وان شاء الله هتعجبك وتدعيلي. لو عجبتك الوصفه ما تنسيش اللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل زر الجرس واختيار الكل ليصلك كل ما هو جديد بإذن الله. وبس خلاص.